السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم إخواني؟ إن شاء الله تكونوا بخير. حبايبي، اليوم بدنا نشرح موضوع حساب شدة تيار محول كهربائي. طبعا من قانون قدرة المحول احنا نستخرج قانون لحساب شدة التيار. طبعا هذا ممكن يكون اشي معروف لكم، لكن هذا الكلام مهم يا اخوان. تركيز بسيط، الموضوع سهل. خليك تعرف كيف تستخرج او كيف تطلع شدة التيار لأي محول موجود عندك بعض معلوماته، أو محول أنت بدك تعمله من الصفر. يعني ممكن يجيك زبون، يعني زي ما بيجي عندنا زبون ما معه محول بيحكي لي بده محول جهد كذا، أمبير كذا، قدرة كذا. احنا بنقدر نعمل له حساباته وبنقرر المحول اللي بدنا نلفه وبنلف له اياه بناء على الحسابات هاي. فهذا الموضوع مهم يا اخوان، فلازم ننتبه عليه ونتعلمه إن شاء الله بشكل بسيط وسليم. حبايبي، قبل ما نبدأ لا تنسى لايك للفيديو وتعليق جميل منك، على أساس الفيديو ينتشر لغيرك. وإذا أنت استفدت من الموضوع خلي غيرك يستفيد، ممكن غيرك محتاج هالموضوع أكثر منك، فأنت بتفيده وبتاخذ أجر. واللي مش مشترك يا ريت يشترك معنا بالقناة ويفعل زر الجرس على أساس يوصلكم كل جديد. طيب خلونا نبلش على طول حبايبي، ما بدنا نتأخر بالفيديو. احنا عندنا قانون حساب القدرة للمحول الكهربائي زي ما انتم شايفين. القانون بيحكي القدرة تساوي جذر الثلاث ضرب شدة التيار ضرب الجهد. هذا قانون القدرة، يعني بنقدر منه نطلع قدرة المحول. يعني إذا احنا عندنا بنعرف شدة التيار للمحول وبنعرف الجهد للمحول، بنقدر نطلع قدرته. وطبعا اذا احنا بنعرف القدرة وما بنعرف التيار وبنعرف الجهد، بنقدر نطلع شدة التيار. بنغير في القانون وزي ما راح تشوفوا الان. طبعا اللي هو بالانجليزي بصير عندنا اس جذر تساوي جذر الثلاث ضرب الاي ضرب الفي. طبعا الاس يعني هي بترمز لقدرة المحول بالوات، انتبهوا معي بالوات، والاي لشدة التيار، والفي للجهد زي ما انتم عارفين. طيب احنا عندنا مثال، انا ضربت مثال هون. مثلا احسب شدة التيار لمحول قدرته 200 كيلو فولت، يعني 200 ألف واط، بالوات 200 ألف واط. وجهد المدخل 11 ألف فولت، 11 ألف فولت. وجهد المخرج 415 فولت. احسب شدة التيار للمدخل والمخرج. بدنا نحسب شدة التيار للمدخل والمخرج. طيب تمام، بما انه المطلوب شدة التيار فيصبح القانون كالتالي. طبعا احنا عندنا القانون زي ما حكيت لكم، هذا هو اللي هو اس جذر الثلاث ضرب الاي ضرب الفي. بما انه احنا الاس معروفة عندنا وجذر الثلاث طبعا معروفة والفي معروفة، احنا بدنا الاي. فاذا احنا بدنا ننقل الاي مكان الاس، والاس ناخذها على مكان جهة الاي. فلما ننقل احنا الاس لجهة اليساوي على اليمين راح تصير بسط، راح تصير بسط يعني زي كسر، راح يصير عندنا كسر له بسط وله مقام. البسط تبعه اللي هو الاس اللي هو القدرة للمحول، وباقي المعلومات بتصير مقام. يعني راح يصير عندنا القانون كالتالي: الاي قبل اليساوي تساوي الاس مقسومة على جذر الثلاث في الفولت، مقسومة على جذر الثلاث في الجهد. طيب الآن بنعوض، هيك صار القانون عندنا معروف. يعني هاي عندنا الاي مجهولة، وباقي هاي المعلومات اللي هم بعد اللي يساوي معروفة، يعني موجودة معنا بالمثال. الآن عندنا الجهد للمدخل 200 ألف فولت، يعني حكينا 200 كيلو فولت زي ما انتم شايفين هون. إذا 200 ألف، عفوا واط، 200 ألف واط، 200 ألف واط هاي قدرة المحول. طبعا جذر الثلاث زي ما انتم عارفينه اللي هو لو طلعناه حسابيا على الآلة الحاسبة جذر الثلاث بيطلع معانا 1.732 زي ما انتم شايفين هنا. لو قلنا ثلاثة جذر، وين الجذر؟ هاي الجذر، هاي جذر الثلاث. إذا هذا هو 1.32. طيب والفولت عندنا 11000 فولت. طبعا احنا الآن شو بنعمل؟
بما انه 200,000 مقسومة على الرقم هذا، فبسط ومقام. اذا بنختصر الثلاث اصفار اللي موجودة هون، ما دام في اصفار بنختصر الاصفار اللي في المقام مع الاصفار اللي في البسط. نختصر الاصفار هاي بنلغيها مع ثلاث اصفار من هون، فبضل عندي 200 واط تقسيم اللي هو جذر الثلاث على 11. طبعا هاي 11,000 راحت الثلاث اصفار زي ما حكينا مع الثلاث اصفار اللي هون. لما يكون في بسط ومقام، اللي فاهم في الرياضيات شوية في الجذور او في الكسور، لما يكون في عندنا اصفار على البسط واصفار في المقام، فبنقدر نحذف الاصفار تبعت المقام مع نفس عدد الاصفار مع البسط. فاحنا بنحذف الثلاث اصفار اللي في المقام اللي هنا مع ثلاث اصفار من البسط، فبصير عندنا 200 تقسيم جذر الثلاث اللي هو 1.732 على 11 زي ما انتم شايفين هون. الآن بنضربها 200 ضرب جذر الثلاث ضرب 11. الآن في البداية، عفوا في البداية احنا عندنا قسمة وضرب، فبنبدأ في الأولوية في المقام. ننهي المقام، عندنا المقام اللي هو جذر الثلاث ضرب 11، نضربهم في بعض وبنطلع الناتج تبعهم، وبعدين بنقسم 200 عليهم. يعني أول شيء المقام عندنا بنضربه في بعضه على اساس يصير عندنا رقم واحد، وبعدين بنقسم المقام او البسط عليه. الان عندنا جذر 3 في 11 تساوي 19.05 او 5. الان بعد ما هاي ضربنا الجهة هاي لحالها اللي هي المقام، هاي هي ضربناها لحالها، فالان بنرجع لل 200 بنقسمها على الرقم اللي نتج معنا هون نتيجة ضرب المقام. ال 200 تقسيم 19.05 تساوي 10. لو قسمنا ال 200 على 19، خلونا نشوفها بالله. 200 تقسيم 19.05 تساوي 10.49، يعني 10.5، تساوي 10.49 اللي هي هاي 10.49. إذا هذا شدة التيار، هذا هو شدة التيار الاي، طلعناها 10.49، 10.49 يعني 10.5 أمبير. إذا المدخل 10.5 أمبير، المدخل معانا 10.5 أمبير. طب الآن نيجي لشدة التيار للمخرج. طبعا نفس القانون، نفس الشيء، نفس الطريقة، بس بنغير ال 11,000 فولت بنعملها 415 فقط، بنغير الجهد فقط. نفس القانون بصير 200,000 واط تقسيم جذر الثلاث ضرب 415، بدل 11,000 صار 415 عندنا، هذا المخرج. فزي ما حكينا كمان المقام بنضربه اللي هو جذر الثلاث في 415 بيطلع معنا 718. 718 بنقسم ال 200,000 تقسيم 718 بيطلع معانا الناتج 278. خلونا بالله نقسمها 200 نتأكد بس عشان أنا ما كنتش غلطان. 200 1 2 3 200,000 تقسيم 718.78 تساوي 278.2. 278.2 صح، 278.2. إذا عندنا المخرج جهده 278 أمبير و2 بالعشرة، 278 و2 بالعشرة أمبير، هذا جهد المخرج. أمبير المخرج، عفوا شدة تيار المخرج. هاي هي الطريقة يا إخوان، طريقة سهلة، بتقدر تحسب أنت التيار وبتقدر تحسب القدرة. إذا موجود عندك التيار، بتعرف التيار وبتعرف الجهد، ما ضل إشي، الجذر الثلاث معروف، بتضربهم في بعض بالقانون هذا الأصلي تبع القدرة. موضوع سهل بسيط. وزي ما حكيت لكم بدنا التيار، بدنا ننقل الأس من عند اليساوي هون، بتصير مقام، بصير عندنا كسر، بتصير الأس في البسط وباقي الأرقام في المقام. وإذا في عندنا أصفار في المقام مع أصفار في البسط نختصرهن مع بعض، بتسهل علينا الأمور. هاي هي، أو بتجيب آلة حاسبة بتشتغل على آلة حاسبة. الموضوع سهل يا إخوان وبسيط، ما في أي تعقيد. إن شاء الله تكونوا تستفيدوا. هاي لازم الكل يا إخوان يعرفها، ولو إنه أنت ما بتشتغل مثلا في المحولات، لكن إلا يجيك محول تفحصه، محول تشتغله، محول يمر عليك، لأنه إحنا
المحركات مربوطة في المحولات، كلها كهربائيات مربوطة في بعض، فلازم تشتغل هاي وتشتغل هاي، ويكون عندك معلومات عنها. هذا هو يا اخوان، الله يعطيكم العافية، وان شاء الله تستفيدوا من الفيديو. وبرجع بذكركم لا تنسى حبيبي اللي مش مشترك معنا اشترك معنا في القناة، وتحط لنا لايك وتعليق جميل على اساس اليوتيوب ينشره. واذا انت حسيت حالك استفدت من هذا الفيديو، اعمل له مشاركة لاصدقائك على اساس انه غيرك يستفيد منه. ممكن انت مش محتاجه بس غيرك محتاجه وبستنى فيه هذا الفيديو، انت بتفيده لما تعمل له مشاركة وتدله على هذا الفيديو. الله يعطيكم العافية، وبنلتقي بفيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.